Okay, let's go. You are now unmuted. You are now muted. I go. You are now سلام unmuted. أزول. You are now هلو. muted. سو غندير تقديم بالعربية زائد تقديم بالإنجليزية الناس اللي ما كيتكلموش العربية. I will make a presentation in both English and Arabic in order for both kind of people who don't understand either Arabic or English can understand at least the context. كوناكتيف كينظم هذا الفيستيفال بالتعاون مع شبكه امبر فيستيفال في النسخه 21 ديالها المعنونه بالجهل ما بعد الرقمنه في النسخه ديال 21. شبكه الفيستيفال كتكون غادي تدار من 10 مارس ل 16 ماي في عيون برلين وفي مركز منصه امبر اللي كاينه في اسطنبول، وفي درقاش في إزمير، في جمعية الإعلام الجديد في طهران، في مشروع الدار في شيراز، وكونكتيف الدار البيضاء، باب في الخرطوم، شهربان في بعلبك، بيشكيك المعاصر بيشكيك، أضيف بالقاهرة وبرلين. غادي تكون الأنشطة كاملة متخلطة في بلايص مختلفة وفي نفس الوقت، وكاملين مستريمين على الانترنت. هاد النسخه كتنظم في ظروف خاصه بشكل مركزي وبصح عالمي. مراكز هذه الشبكه هي عباره عن ريزون، حيث جميع الاعضاء الشبكه والفنانين المشاركين كيتعاونوا عن بعد طوال المهرجان اللي غادي يبقى مده ديال شهرين. دونك كونكتيف كتعامل مع الموضوع من سياقات وجغرافيات محليه، نظرا لاننا ما نقدروش ندويو 100% على عصر ما بعد الرقمنه. قررنا اننا ندويو على اننا كيفاش ننهيو ولا ننزعوا الاستعمار لهذا السؤال في حد ذاته، السؤال ديال الرفاه وديال الجهل وديال المخيلات الجماعيه. داكشي علاش انفيتينا المخرج والكاتب نادر بوحموش باش يقدم لنا النظره ديالو على كيفاش نقدروا ننهيو الاستعمار، الطريقه ديال كيفاش كنشوفوا الاشياء. Voilà. Now I'm gonna switch to English. So welcome everyone. Connective launches its festival in collaboration with Umber Network Festival on this year's edition on post-digital ignorance. Umber Network Festival is taking place between the 10th of March and 16th of May 2021 at Ayun in Berlin and in the network nodes including Umber Platform in Istanbul, Darag in Izmir, New Media Society in Tehran, Da Project in Shiraz, Connective in Casablanca, Bab in Khartoum, Sharaban in Baalbek, Bishkek, Contemporary in Bishkek, and Adef in Cairo in Berlin. All the activities will be hybrid in various locations and online at the same time. Umber 21 is taking place as a decentralized and international festival. The network nodes here are collaboration reason where the network members are invited, artists are creating, and performing collaboratively, remotely along the 2-month-long festival. Umber 21 is produced by Uyun in collaboration with Umber Platform and funded by the Berlin Senate's Hauptstadt Culture Fund. This talk is going to be in Darija, maybe with a bit of English. There will be a summary in English at the end of the talk by my colleague Sofia Aurach, and we will add subtitles very, very soon. So Connective tackles the theme from our context and local geographies and explores how can we decolonize this question of knowledge, ignorance, imaginaries in this post-digital era. Yesterday we had the first talk with Abdeslam Zuzu, where he presented how he understands decolonization and how it relates to his work as a researcher in art. Today, we welcome Nadir Bouhmouch, writer and filmmaker, to present his view on cinema and how can we decolonize the gaze through an environmental paradigm. Nadir, مرحبا لك الكلمة. السلام عليكم. شكرا ديجا على اللي عرفتوا عليا باش عطيتوني هذه الفرصه باش نعبر شويه على لا الخدمه ديالي لا الاراء ديالي على هذه القضيه ديال ما عرف واش نسموها مناهضه الاستعمار ولا لا استعماريه ولا ديكولونيزاسيون ولا كاين بزاف باقي في العربيه باقي ما لقيناش واحد لو تيرم اللي انايا زعما ساتيسفي به. بالنسبه
غندير واحد البريزونطاسيون قصيره قبل ما ندوزو لي كيسيون. على ماشي غير على السينما ولكن حتى على هي تقدر تابليكا نفس لي زاناليز ولا لي كريتيك على اي فن. ونتنطلق انا من واحد المنظور اللي نقدروا نسميوه منظور بيئي، حيت من هذاك المنظور البيئي هي اللي خلاتني نوصل لواحد الخلاصه على الاقل في العمل ديالي. تنشوفوا ديجا بزاف ديال مؤخرا بزاف ديال الافلام بحال بلاك بانتير، بحال في نتفليكس كاين بزاف الافلام اللي تيدخلوا دي بيرسوناج اللي هما دو كولور، يعني من السود ولا عرب ولا اسيويين، يعني ناس اللي عاشوا واحد الفتره ديال الاستعمار ولا ديال واحد العنصريه. دابا في هوليوود تندويو بزاف على هاد في لي سيزار تندويو بزاف على هاد لي كيسيون ديال لا غاس وديال الجونغ و لانكلوزيفيتي اكسيتيرا. ولكن انا شي حاجه في داكشي باقي ما ساتيسفي با، تيجيني بحال لي داكشي سطحي بزاف. باش هنا باش نرجع للبيئه، علاش تنستعمل واحد الباراديغم اللي هو بيئي، حيت نقدروا نديروا واحد المقارنه مع ما بين نتفليكس و باش تدخل للسوبر مارشي. يعني ملي تدخل للسوبر مارشي غتلقى قدامك واحد الرايون طويل فيه بزاف ديال لي شيبس، ها اللي الباكاجينغ ديالو احمر، ها اللي صفار، ها اللي ازرق، ها اللي خضر. ولا فتحتيهم قلبتي من داخل تلقى واحد الشيبس اللي معوج، واحد مسطح، واحد بحال الزيكزاك. تيبان لك انت ككونسوماتور تدخل السوبر مارشي تيبان لك عندك واحد الاختيار اللي هو كبير ما بين هاد لي شيبس كاملين. دونك تتقول انه وصلنا لواحد الدرجه اللي الانسان عنده اختيارات كبيره والتنوع كبير في الاكل، في الاليمونتير. بنفس الشكل ملي تدخلوا لنتفليكس تيبان لنا بحال اللي عندنا واحد التنوع كبير واختيارات كبيره ما بين افلام وسيريات اكسيتيرا. ولكن الا جينا باش نرجع للي شيبس، الا شدينا هذوك لي شيبس كاملين، هذوك الالوان كاملين وهذوك لي فورم كاملين اللي كاينين ودكيناهم وحللنا شنو لا دي ان، شنو التركيبه ديالهم، نلقاو انه جايين من نفس ماشي غير من نفس النبته اللي هي الذره، ولكن نفس لا فاريتي ديال الذره. دونك هذاك التنوع غير سطحي. يعني حنايا من تناكلوا غير هذاك النوع ديال الذره هذيك، تنقلوا زعما التنوع، كيفاش نقولوا تنسى لي الكلمه بالدارجه، اليمونتير بالدارجه الغذائيه. تبان هذاك التنوع الغذائي ما تيبقاش عندنا، شي حاجه اللي هي ما مزياناش للصحه ديالنا. بنفس الشكل ملي تدخلوا لنتفليكس تلقاو واحد التنوع في الماركتينغ وفي الباكاجينغ، ولكن ما كاينش تنوع في النوع ولا في التركيبه الفنيه ديال هذوك الاعمال. يعني نقدروا نقولوا انه هو هذيك النبته هذيك منين جاي هذاك الشيء كامل من شي حاجه تسميها ستيد فيلد بارادايم. ستيد فيلد اللي هو واحد المنظر ديال السيناريو امريكي اللي كان حط واحد الموديل ديال الكتابه ديال السيناريو، وتقريبا هي الموديل اللي تتقرا في العالم كامل، ولكن هي بحال شبه اندستريال. ما تنركبوا افلام تقريبا بنفس الشكل. الا تفرجتي في فيلم في الارجنتين وتفرجتي في فيلم دابا حاليا، الا تفرجتي في فيلم في الارجنتيني، فيلم مغربي، فيلم سنغالي، فيلم فرنساوي، نلقاو نفس الاستاتيقيات، نلقاو نفس لي كود اللي تيتعاودوا تقريبا. واخا لي بيرسوناج تيتبدلوا في الشكل ولا في اللون ولا في لاغاس ولا في لو جونغ، تنبقاو في نفس التركيبات. وفي الاخر شنو هاد الانتاجات هادو السينمائيه تيقولوا لنا
راه هما كونيه ولا يونيفرسال. تنسمعوا هذه الكلمه ديجا بزاف ديال سي ان فيلم يونيفرسال ولا سي ان فيلم سور لا كونديسيون هيومان. هاد الجمله هذه بدات تتعاود بزاف عند بزاف المخرجين، ولكن الا جينا نشوفوا هذاك اليونيفرسال شنو تنعنيو بها. انا بالنسبه لي هذيك اليونيفرسال تقصد بها حتى شي حاجه من غير اسمح لي، هذيك يونيفرسال اللي تنقصدوا منها غير هي شي حاجه اللي هي اوغوسنتريك، اللي هي مركبه على واحد اللغه، واحد الاستيتيقيه اللي هي في الاخر اوروبيه. داكشي علاش ملي تنشوفوا في كان هذوك الافلام كاملين اللي كاينين في كان تنسميهم افلام يونيفرسال. داكشي علاش تمشيو تيخرجوا من المغرب وتمشيو لكان. ولكن هذاك الفيلم نيت هذاك اللي مشى لكان شديناه وديناه عند شي مرا في مريرت وقلنا لها شنو بان لك في هذا الفيلم، تقدر ما تفهم فيه حتى شي حاجه. يعني كاين هنايا واحد المشكل. دونك ملي تندويو على لا ديكولونيزاسيون ديال السينما، تنقلبوا نوعا ما من واحد لا فيرناكولاريتي، يعني شي لغه سينمائيه اللي مبنيه على المجتمع المحلي وماشي على افكار اللي جاينا من اوروبا في الاصل. كمثال انا في العمل ديالي تنخدم بزاف ما هو الفن الشفهي الشعبي. ديجا الفن الشفهي الشعبي تلقاو تنوع كبير ما بين منطقه ومنطقه، وفي وسط منطقه واحده تلقاو باغ اكزومبل في الجنوب الشرقي ما كاينش غير احيدوس، كاين احيدوس، كاين تيحيداس، كاين وارو، كاين تيمناضين، كاين تماويت، وزيد. يعني كاين ديجا التنوع غير في الشعر، كاين انا واحد التنوع كبير. دونك هذاك الفنون هذوك المحليه تعطيونا واحد الاساس ولا واحد لا فونداسيون اللي نقدروا نبنيو عليها واحد اللغه اللي هي متعلقه اللي هي مبنيه على اللغه الفنيه ديال هذاك المجتمع المحلي اللي حنا فيه. علاش هادشي مهم؟ غالبا غتكونوا شفتوا افلام اللي مصورين في ما يسمى بالعالم القروي في المغرب، اللي حتى صراحه ماشي غير في لو رورال ولكن حتى في لوربان تنشوفوا شي دي زيماج اللي تنقولوا هادشي تا علاقه مع الواقع ديالنا. اون فوا انكور هادو هما الافلام اللي تيمشيو تيتصدروا على برا تنقولوا عليهم يونيفرسال. بحال دابا شي سيتوياسيون في الرورال، يعني باش اسمح لي ترونت شويه في الافكار، ولكن باش نعطي واحد المثال اللي يتفهم دغيا. تكونوا حضرتوا شي فيلم شي مره شي فيلم اللي الجمهور بدا يضحك فيه، واخا هذيك لاسين اللي تضحكوا عليها الناس مقصوده باش الناس يبكيو، يعني المخرج المقصود ديالو هو يبكي الناس ولكن الجمهور تيضحك. يعني هنايا عندنا المشكل لو ثاني تنرجع للمشكل ديال اللونغاج. نفس المخرج تيسمي الفيلم ديالو يونيفرسال، ولكن بالنسبه لهذوك الناس لي كود نو سون با يونيفرسال. حيت علاش يضحكوا الا كان لو كود اللي بغيتي توصل بهم دي كود ديال البكا. دونك فوالا عامه حيت ترونت شويه في الافكار ديالي باش نوصلهم كاملين. نخليك تسولني اسئله باش نقدر. ماشي مشكل، نقدروا نمشيو فوالا فيغ مزور الاسئله وملي يجوك الافكار تقدر تحبسني ما بغيتش. اول سؤال اللي بلوز او موان جبتيه في وسط لا بريزونطاسيون هي شنو كتعني بالضبط ديكولونيزي لي زيماج، ولا كيفاش نهايه الاستعمار على التصاور ولا على طريقه لا مانيير دو فوار، زعما طريقه الشوف ديالنا بارابور لي زيماج ولا السينما ولا ميم كيفاش كنشوفوا الواقع. شنو كتعني ديكولونيزي هذاك لو روغار؟ باش نديكولونيزي لو روغار كاين بزاف ديال الطرق باش تدار، ماشي كاين طريق وحده اللي ممكن ناخذوها. سي ديجا نو تشوف من كاينه كيسيون ديجا ديال لا ريبريزونطاسيون ديال نشوفوا راسنا كشعوب اللي استعمرت تاريخيا،
نشوفوا راسنا بشكل اللي هو ايجابي ماشي سلبي، حيت كاين واحد التراكم كبير تاريخي ديال الافلام عنصريه واستشراقيه اللي حاولات تبين لنا في بواحد لو ريغار اللي ناقص، يعني نقدروا نقولوا ان ريغار اللي هو سوبريماسيست بلون. دونك ديجا باش تكونطري هذاك التراكم كامل اللي ديجا كاين، وفي هذاك التراكم في هذوك لي كود ولي ستيريوتيب ولي كليشي ولي المهم لي كود بصفه عامه اللي استعملهم اوروبا ضدنا في الوقت ديال الاستعمار وحتى من بعد. يعني باقيين افلام ديال الارهابيين في الامريكان اللي تيبينوا عراقيين بواحد الشكل اللي هو خايب كمثال. هادوك نفس لي كود حنايا بداتنا تلقاو المخرجين في دول ديال الجنوب تيعاودوا يستعملوا نفس لي كود ضد واخا هما كاين من بعد مرات تكون واحد اون بون انتونسيون ديال تصور فيلم على ان سوجي اللي هو مهم، ولكن لي كود تيبقاو عنصريين في الاساس ديالهم، ما تكونش ديريكت ولا استشراقيين في الاساس ديالهم، ما تكونش ديما ديريكت، ولكن تكون واحد لا كونستركسيون ديال اون لونغ ديال اون لونغ سينماتوغرافيك اللي في الاخر الا جيتي تحلها باقي تضرب فينا. دونك ديجا باش نتحرروا من هذوك لي كود خصنا نلقاو دي كود ديالنا. دونك هنايا فاش ندويو على لا ديكولونيزاسيون، عطيت قبيله المثال ديال الثقافه الشعبيه الشفهيه. انا في الخدمه ديالي تجيني هذيك واحد البحر بوحدو اللي ممكن نستعملوه باش نبنيو عليه واحد لي كود اللي هما ديالنا، حيت الا جينا نشوفوا السينما سي موين ديال ستوري تيلينغ ديال باش نعاودوا قصص. وحنايا في التاريخ ديالنا كاينين الحكواتيين، كاين ام ديازن، كاينه ديجا واحد لا تراديسيون ديال القصص. دونك كيفاش نقدروا نستعملوا هادشي اللي ديجا حنايا كان عندنا ولا كاين عندنا باقي شويه ونبنيو به. هذه زعما عامه هذا هو المقصود لا ديكولونيزاسيون في الاستيتيك. عاد كاينه لا ديكولونيزاسيون في لا مود ولا لي موين دو برودكسيون. انا تنظن ان هو لي موين دو برودكسيون اللي هما عموديين اللي فيهم دي ستركتور دو برودكسيون اللي فيه منتج ومخرج الفوق، وبحال اون بيراميد بحال شي شركه اللي وكاين فهمتي كاين لي اسيستون كاميرا لتحت كمثال. هاد لا ستركتور هذه ما نقدروا نقولوا انه une façon de décoloniser le cinéma, c'est de même repenser les structures de la production. كمثال انا في العمل ديالي تنفضل نستعمل واحد لو مود اللي هو كوليكتيف ونسبيا افقي. حتى هذه داخله في الحساب، يعني ماشي غير شنو تنتجو ولكن حتى كيفاش تنتجو مهم، باش ما نبقاوش غير محصورين في الثقافه، تنفكروا داخله فيها لا ديكولونيزاسيون ديال الاقتصاد ولا ديال لي مود دورغانيزاسيون، ولا كاين جوانب اخرى اللي ممكن ندخلوهم في السينما اللي ما متعلقينش غير داكشي تنشوفو في الكادر. انا ندير المهم اون طوك كنحاول نترجم داكشي اللي كتقول بالونجلي حيت كاينين معنا شي اصدقاء ماشي كدا. دونك شكرا. دونك اون فيت دويش اون فيت على دوز اسبي. اون فيت لاسبي الاول اون فيت لي بلوس عنده علاقه بالاستاتيك، نرجعوا اون فيت لو سافوار اورال ديالنا باش نقدروا اون فيت نلقاو واحد الفونداسيون سوليد اكسيتيرا، زائد لا برودكسيون اون فيت ديال داكشي اللي كنديروا اللي تكون حتى هو ما يكونش مبني اون فيت فورسيمون اون فيت على اون ريلاسيون بيراميدال ولا عموديه وداكشي، ولكن يكون فيت حتى لو رابور اون فيت في لا برودكسيون ميم ديال لي فيلم تكون حتى هي اوريزونتال. زعما حتى هاد اللعيبه كتساعد اون فيت ديكولونيزي، ماشي غير ديكولونيزي غير الاستيتيك، مي حتى في الطريقه ديال الكينونه ولا الطريقه باش كنتعامل. صراحه كاين واحد النقطه اخرى اللي هي حتى فلسفيا كيفاش تنشوفوا الفن ولا كيفاش تنشوفوا
كاين هذاك لو تيرم ديال اوتور ولا المؤلف. هذا حتى هو واحد لو تيرم اللي هو داخل علينا، جاي من لا نوفيل فاك ديال فرنسا. ماشي ولا بدا زعما ناخذوه سيريو، حنايا نقدروا نلقاو حوايج اخرين. لوتور، نظريه المؤلف ولا لا تيوري ديال دو لوتور، المخرج هو بحال تنحطوه ميم بيديستال ان جيني، هو اللي عارف كل شيء، هو اللي فاهم كل شيء، هو اللي تيقول للناس اللي خدامين معاه ها شنو ديروا، وكاع الجمهور يقدر يقول له هذا الشيء راه ما فهمناش، ويقول له لوطور يقول لهم راه الفن هذا راه الفن ديالي وانايا اللي عارف وانتم ما عارفينش. بغيتي نسمعوه بزاف. دونك ديجا دو ريبونسي حتى لا فيغور ديال لارتيست ولا ديال لوتور مهمه. يعني واش حنايا بصح غير عندها علاقه مع كيفاش تنشوفوا التاريخ، يعني واش التاريخ غير سلسله ديال الافراد اللي عطاونا هذا العالم اللي حنا فيه، ولا واش تراكم ديال الشعوب وديال المجتمعات كثيره اللي خلاتنا نوصلوا لفين حنا. يعني انا باش تنصيب فيلم دابا انسكريفيه من وسط واحد تاريخ طويل الانتاج ديال الانتاج الثقافي لا في المغرب لا في بلايص اخرين. دونك انا غير واحد من بزاف الناس، يعني حتى هذيك لا فيزيون انديفيدواليست ديال الفنان خصنا نحاولوا نعاودوا نفكروا فيها. يعني حتى نقدروا نقولوا كاين واحد الجانب فلسفي ولا نظري. دونك كاين النظريه، كاين الاستيتيقيه، وكاين كاين سميتها لي موين دو برودكسيون. هادو هما الثلاثه ديال الاكس اللي نقدر اللي حددتهم دابا في دماغي. اورايت. السؤال التالي، كيفاش تقدر توصف الاستيتيك دومينونت؟ الالوان. كاين بزاف الالوان كاملين شفنا بحال دابا لي كليب ديال الموسيقى ديال سعد المجرد. ما نكررش ندير دي زاستيريسك وانا تنقول السميه باش ما نديرولش الاشهار فابور. كاين بزاف ديال الالوان. يعني واحد ليستيك ديال تنحاولوا نخبيو واحد الواقع ولا تنماسكيو واحد الواقع. هذه غير طريقه واحده ديال زعما كاينين بزاف ديال لي زيستيتيك دومينونت. نقدر نقول كاينه ان ريسي دومينون بلوتو كاين استيتيك دومينونت، حيت لي زيستيك دومينونت كاينين كثار. مي كاين ان ريسي دومينون اللي هو نرجع لو ريسي ديال الفرد. يعني تلقاو انه تيكون واحد لو ايرو تيطرالو شي مشكل في الاول، ما تيبغيش يواجه هذاك المشكل. تيجي عنده شي صاحبو ولا تطرا شي حاجه اللي تبدل له الراي، دونك تيدخل اون كونفلي ديريكت مع هذاك المشكل. يقدر يكون بنادم اخر، يقدر يكون شي فورس دو ناتور ولا شي فورس اكسترا سوبر ناتوريل. تيتحدى هذاك المشكل، تيبقى المشكل الاول تيربح، تيبقى المشكل الثاني تيفشل، تيبقى المشكل الثالث تيربح، وهي غاديه تتوصل واحد لي كليماتيك ان كليماكس. ومن بعد كاين لا ريزوليوشن وكلشي تيولي زوين وصافي حنا كملنا. هذا هو لو ريسي اللي كاين. وهذا لو ريسي تيعكس لينا واحد الفلسفه اللي هي فلسفه ديال نقدروا نقولوا الفلسفه ديال فرانسيس فوكوياما ديال نهايه التاريخ، ولا ميم الفلسفه ديال الماركسيين اللي تيقول لك راه فهمتي التاريخ تيبدا هنا وتيبقى طالع تتوصلوا لواحد صافي كملنا وكلشي مزيان. وحاجه اخرى هي داخله في نفس الفلسفه ديال التاريخ، هو التاريخ تنتجوه الافراد. دونك لو ايرو لانديفيدوال هو اللي وانتيا غير جالس وما عندكش واحد تو با دو بوفوار يعني على هذاك يعني انت كمشاهد تتكونسومي هذاك الفرد. واش باقي معايا يوسف؟ هذاك الفرد هو اللي تنتج التاريخ.
وماشي المجموعات ولا الشعوب ولا المجتمعات. دونك كانوا محاولات زعما في التاريخ ديال السينما ديال دول الجنوب اكثر في امريكا اللاتينيه اللي حاولوا يعالجوا هذا المشكل. بحال دابا كاين واحد المخرج خورخي سانخينس من بوليفيا كان تيدير افلام اللي كانوا دي زيرو كوليكتيف. تتكون ان فيلاج، ممكن ان فيلاج يكون هو لو ايرو ديال الفيلم، ماشي ولا بدا الفرد. يعني حتى هذه داخله في المهم. Donc pour moi c'est plutôt les récits qui sont dominants, les esthétiques. ممكن حنايا من ناخذ واحد الاستيتيك دومينونت ونعاودوا نخربقوها نرجعوها اونتي دومينونت. كاين حتى واحد المثال اون فيت جاني في راسي اون فيت، هو باغ اكزومبل سورتو في الافلام ديال نتفليكس اشاك فوا اون فيت كنبورتريو المكسيك باغ اكزومبل كنزيدوا واحد لاتانت اورانج ديال انها راه مغبره ولا انها راه هكذا زعما ديما بصحني زعما ملي كتبان لك ملي كيسويتشي جونغ حتى كيبان لك ملي كيدير باغ اكزومبل لي ترانزيسيون بين سين واقعه في امريكان وسين واقعه في المكسيك سيستيماتيكمون بحال هذاك الفلتر اون فيت كاين بحال كتحس براسك اون فيت فاش غتمشي للمكسيك غتلقى داك الفلتر يتخشى لك في عينك وغيولي تشوف العالم بهذيك الطريقه. زعما كنعتقد هذه سي اون مانيير اون فيت دو زعما سي اون استيتيك دومينون زعما دو بورتري اون فيت واحد البلاد ولا واحد لا كولتور اكسيتيرا بواحد الطريقه اللي هي ريتروغراد ولا شي لعيبه بحال هكا. هذه غير طريقه واحده من بزاف من بزاف ديال الطرق اللي تستعمل. غتكون شفتي هذاك الفيلم عاوتاني ديال ميشن امبوسيبل اللي مصورين كازا بحال اللي في الصحراء. هذا هو اسبي من لي زاسبي ديال مي بحال هادو سي ان كومول تاريخي ديال هاد لي ستيريوتيب اللي حيت هي السينما بدات مع زعما القمه ديال الاستعمار هي فاش تخلقات شي حاجه سميتها السينما. يعني من الاول ديال السينما كان يعني اول لون ميتراج بيرث اوف ا نيشن الي برو كلوكلاكس كلان فيلم عنصري بجد. يعني عندك تاريخ السينما فيه بزاف الحوايج اللي خلاونا نوصلوا يعني هما حيت هادوك اللي ديفلوباو من وسط واحد السياق سياسي ديال الاستعمار وديال السيغريغاسيون ديال لابارتايد. هو زعما على هادشي. دونك كيفاش نقدروا نخدموا بهاد لي كود باش نستعملوا هادوك زعما باش نكونطريو هادوك لي كود. كاين دي اكزومبل مع زرده ديال اسيا جبار اللي شدات دي فيلم كولونيو ولا دي زارشيف كولونيو وعاودات مونطاتهم باش توري المنظور ديال التاريخ من المنظور ديال الجزائري ولا ديال المغربي وديال التونسي. ولا حتى احمد بوعناني كان دار نفس الشيء في ميموار 14. يعني تناخذوا شي حاجه اللي ديجا كاينه وهذوك لي كود تنحاولوا نبينوهم. يعني كاين واحد لاسبي نقدر نسميوه تسمى لو دوكيومونتير ريفليكسيف اللي تنعاودوا نفكروا في التصوير في ليماج بليماج ماشي بالكتابه. كيفاش في ليماج ماشي بالكتابه؟ يعني اون كريتيك ديال ليماج افيك ليماج ماشي افيك ليكريتور. يعني تشد واحد تشد واحد المجموعه ديال لي فيلم ديال الوقت ديال الاستعمار ولا ديال فيلم وتعاود تمونطيهم بشكل اللي مختلف على كيفاش كانوا مونطين اوريجينالمون كيديتورن المعنى الاصليه ديال داكشي. كمثال عندك اسيا جبار في زرده اش كدير تتشد واحد ليماج ديال الجنود جايين ديال فرنسا جايين بواحد الطواله وفي الجنب كاينين دي الجيريان في الظل ماشي في الظل ولكن تيبان لك غير دي سيلوات ديالهم غير الكحوليه بحال نومبر شينواز وتتزومي على هادوك الناس. تصاور كامل تبقى تتزومي على هادوك الناس اللي في الجنب تتخلي هذاك اللي كان مارجينال في هذاك الكادر تيولي هو او سونتر ديال هذاك الكادر وتيولي هذاك الجندي الفرنسي هو اللي مارجينال في الكادر كمثال.
يس غنرجعوا واحد النقطة فات دويتي عليها حتى هي في البريزونطاسيون. شنو هي علاقة الديكولونيزاسيون بلو سافوار اورال و اكري؟ زعما شنو هو فات هذيك لا دواليتي فات بين سافوار اورال و بين سافوار اكري وعلاقتها بالديكولونيزاسيون ديال الروغار؟ دويت شويه ديجا على كيفاش لوغاليتي هي ديجا شي حاجه اللي شي حاجه اللي هي الطريقه باش كنا تنعبروا على لي زيستوار سوا فيكسيون سوا دي ليستوار، يعني التاريخ، يعني من طريق الاسطورات، من طريق الشعر. دونك كيفاش نقدر نقول لك، كاين واحد البروفيرب عند اي تعطى تاريز لي ورتامو ان ايفينمون سون سون بويم ان ايفينمون كي ني جامي باسي. علاش هذا البروفيرب مهم؟ حيت يورينا كيفاش يعني ملي تنشوفوا في المغرب، الاغلبيه ديال المغرب ما كانش شي حاجه سميتها ما كانوش الناس تيكتبوا، قلال الناس اللي كانوا تيكتبوا في المراكز بحال فاس ولا مكناس ولا الرباط ولا مراكش، وشويه الفقهاء اللي كانوا مجيحين شويه هنايا شويه هنا، ولكن الاغلبيه ديال الناس ما كانوش يعرفوا يكتبوا. دونك غير الا بغينا نفهموا التاريخ ديال المغرب، اي خصنا نرجعوا للمراجع اللي هما شفهيه ماشي مكتوبه، باش نفهموا. كمثال المعركه ديال بوكافر في الجنوب الشرقي، الوحيدين اللي كتبوا عليها زعما سور بلاص كانوا فرنساويين، يعني عندنا دي تكست اللي هما مكتوبين، تناخذوا دي تكست بحال اون فيريتي ابسولو، وعندهم واحد المصداقيه اكثر من ما هو شفهي. واخا هذاك حتى هو اللي تيكتب راه واخد اون بوزيسيون من واحد الجهه ديال واحد لا بوزيسيون ايديولوجيك ولا سياسيه، ولكن دونك باش نعرفوا التاريخ ديال بوغافر من المنظور ديال الناس اللي عاشوا بوغافر، ما عندناش اختيار من غير ما هو شفهي. يعني تندويو على الشعر وتندويو على الاسطورات الشفهيه. دونك انا تيجيني هادو تيخليونا نفهموا، يعني كيفاش نقول لك، من التحت للفوق ماشي من الفوق لتحت. تنحاول نفهموا التاريخ من التحت. وانا بالنسبه لي غير هذيك تحاول تفهم ماشي من المنظور ديال شي واحد جالس في بيرو في كازا وتينظر على شنو القصه اللي بغا يكتب ديال السينما في خنيفره. خاص الواحد يمشي لخنيفره ويشوف شنو كاين شفهيا، شنو تيتقال في خنيفره وشنو، ومن تماك تتبني عليه. ماشي تتجلس في بيروك ديالك في كازا وتتقرا داكشي اللي كتبوه الفرنسيس على خنيفره. خاصك تمشي لخنيفره وتدوي مع الناس وتسمع الشعر وتسمع الاسطورات ديالهم، عاد تقدر تبني شي حاجه اللي هي من المنظور ديال هادوك الناس اللي عاشوا داك، اللي ولا على الاقل جدودهم عاشوا داك الشيء. الا ما درتيش هاد الجيست هذا ما يمكنلكش. تبقى ديما كاينه واحد تبقى ديكونيكتي من هذيك لا رياليتي. هنا فاش نرجعوا لهذيك اللعبه ديال بنادم تيضحك في الوقت اللي خصو يبكي، سي دي كود كي سون ديكونيكتي مع هذيك لا رياليتي. باش نقدروا نتكونيكتاو مع هذيك لا رياليتي، كما تنشوفوا في الافلام المغربيه بزاف ديال اللعبات تنقولها ما يمكنش هذه تكون في الواقع. باش نتكونيكتاو مع هذاك الواقع خصنا نبنيو اللغه اللي من التحت، وهذه ديجا سي ان جيست ديكولونيال بالنسبه لي. شكرا نادر. غنطرح عليك سؤال اخر اللي بوتيتر تقدر تدوي لنا اكثر فات على خدمتك انت فات اون طونك كو سينياست زائد اوبيراتور كولتورال ولا ترافايور كولتورال. كيفاش انت كتابروشي في خدمتك الديكولونيزاسيون زعما اترافير لي ديفيرون بروجي اللي انفولفي فيهم اونتر السينما ترافاي كولتورال الى اخره؟ هادشي متعلق نيت الخدمه ديالي متعلقه نيت بهادشي اللي دويت عليه شويه ديجا. المهم الفيلم ديالي الاخر اموسو كان تم الانتاج ديالو من طرف الساكنه ديال إميدرا، من طرف الحركه على درب 96 اللي هي حركه تتمثل
طلبه معطلين، فلاحين صغار، عمال اللي من ايميدر اللي كانوا قطعوا واحد لافالف ديال الماء الاكبر من جم ديال الفضه في افريقيا، وكانوا اعتصموا لمده 6 سنين 8 سنين سمح لي. وفي هذيك 8 سنين كانت عندهم شي حاجه سميتها اغراو، اللي هي بحال نوعا من لاسامبلي جينيرال اللي كانت قبل هذه شحال كانت هي الطريقه باش الناس ياخذوا دي ديسيزيون بوليتيك ايكونوميك او نيفو لوكالي في الجنوب الشرقي. يعني ما يجيش شي واحد يقول لك انه الديمقراطيه جابتها لنا فرنسا ولا جابتها لنا الامريكان ولا شي حاجه. الديمقراطيه راه كانت عندنا، وخصنا ندرسوا هاد لي زيكزومبل بحال هادو باش نرجع لك دابا النقطه. دونك هاد اغراو هذا هو اللي كان تنتج الفيلم. دونك ملي تندخل انايا براني لواحد المجتمع بحال ديال ايميدر، خصني ديجا نشوف انا شنو كاين وكيفاش الناس تتنظموا بيناتهم. هاد اغراو عطاني واحد الفرصه باش انا وكنت اصلا تنامن بالانتاج الجماعي. دونك لقيت واحد الموديل ديجا كاين تماك، وتماك حاولنا زعما نوريو ندير واحد الاكسبيريونس كو سي بوسيبل تخدم بلا شركه ديال الانتاج، كو الهدف الاساسي ما يكونش هو الربح، ولكن يكون الهدف هو المجتمع المحلي ديال ايميدر يدوي مع ناس اخرين في العالم، ديال يوثق الاجيال اللي جايين في ايميدر وفي الجنوب الشرقي شنو طرا التاريخ في هذا التاريخ. يعني بحال بنفس الشكل اللي الاسطوره تتعاون نفهموا الناس بحال عبد الكريم الخطابي ولا عبد الجموح، يعني تتخلق واحد الاسطوره من واحد الميديوم اللي هو سينماتوغرافيك. وفي هذا الموديل ديال الانتاج من غير زعما الانتاج من طرف الساكنه ديال ايميدر، كانت حتى الكتابه الجماعيه ولا كرياسيون ارتستيك اللي هي جماعيه. كانوا دي اتوليي، كان اغراو ديال الكتابه اللي كل واحد كل واحد في زعما سيتي فولونتير. دونك الناس اللي بغاو يشاركوا في هذاك اغراو تيشاركوا فيه، كل واحد تيعبر على شنو بالنسبه له خصو يكون في الفيلم ديالهم ولا ديالنا. وانطلاقا من هذوك لي بروبوزيسيون اللي داروا هي باش تبنى الفيلم. ولاحظت انه ديجا في لي بروبوزيسيون اللي داروا تيكون سوفون بحال دابا واحد المراه تبروبوزي عليك صورنا تنجمعوا العشوب في الجبل، ولا صورنا تنصيبوا الخبز. واحد الشاب يجي يقول لي صورنا تنصلحوا البيكوب. وانت تجي تحل في لي بروبوزيسيون اللي داروا تلقى انه كل واحد الاقتراح ديالو على الفيلم هو كيفاش هو تيشوف راسو لا كونتريبيسيون ديالو للحركه ولا هذاك المجتمع. دونك هذه زعما تجيني شي حاجه اللي امبورطون تشوف شنو تيقولوا الناس على راسهم، كيفاش يشوفوا راسهم وعليه تتنطلق. عاد كاين اغراو ديال المونتاج اللي ابخي ما صورنا تيكون كان واحد المجموعه ديال الناس اللي شافوا الفيلم تماك وتعطوني انايا الاراء ديالهم على شنو خصو يتبدل، شنو خصو يتحيد، الا خص شي حاجه تحيد. بعد ما نتفقوش، بعد ما خصني راه وخدمه الجماهير زعما لا ديموكراسي سي تري لون. ماشي اتر اوتوريتير تقدر الا كنتي سلطوي تقول شي واحد دير هادي صافي دير هادي، ولكن الديمقراطيه راه ثقيله وخصك الوقت والمضاربه فوالا. دونك خصني نبرر. بعض المرات انا تنقنعهم، بعض المرات تيقنعوني، وكاينين شي لعيبات اللي فهمتي اللي هما ما مقتنعينش بهم 100% وانا ما مقتنعش بهم 100%، ولكن تيبقى فيلم اللي هو ديالنا كاملين. دونك هذا هو الموديل ديال الانتاج اللي كنت درت في اموسو. ولكن بصفه عامه انايا من غير زعما هاد
هذه كانت اون اكسبيريونس اللي حاولت نوريك ممكن تنتج ثقافه بهذا الشكل هذا. وكنت ان موديل اللي ممكن يتابليكا ماشي غير الثقافه، حتى يعني تجيني انا منطقيه ديال بغيتي تبني قنطره. الا كان شي واحد، نرجعوا لهذاك اللي جالس في البيرو في كازا، شي واحد اللي جالس في شي بيرو في كازا تيقرر من كازا تيصيفط شي واحد تيدير شي بلان ايتود لعيبه باش يبني قطره في شي نرجعوا لمريرت عاوتاني كمثال. في مريرت ما هو ما عارفش شنو كاين تماك بالضبط، وحتى هذيك لي ليكتور توبوغرافيك تنشوفهم من الفوق ما تنفهموش شنو طاري في الارض. الا سولتي الناس فين نبنيو القنطره يقدر يكون عنده واحد الراي اللي هو يكون راضي به، هو يكون صالح لكل شيء. المثال زعما اللي تنبغي نعطي بزاف هو ديال السطاد ديال الكره ديال تارودان اللي كانت الواد. كنسولوا الناس قبل ما يبداو هذاك السطاد ديال الكره واش خصنا نبنيو السطاد ديال الكره في جنب الواد، يقول لهم لا، ما يمكنلكش تبني شي حاجه هنا حتى يقدر يحمل الواد ويدي كل شيء. زعما هذيك لا ليكتور لوكال اللي مهمه بزاف، ماشي هذيك لا ليكتور اللي من الفوق. دونك في نفس الشكل حنايا زعما داكشي هذا ليكزومبل هذا ديال الاكرا وهذه الخدمه اللي درنا في الفيلم ممكن لا تابليكا على اي دومين تجيني غير سي اون ابروش ديموكراتيك وبس. Alright, thank you. So, في le même sens, بما أنه le festival عامة en fait ديال Amber en fait s'intéresse principalement en fait sur les nouvelles technologies وكيفاش كيأثروا فينا وكيفاش كيأثروا في المجتمع وكيفاش كيأثروا في علاقتنا بيناتنا كإنسان. واش نقدروا نقولوا ان لي نوفيل تكنولوجي كي كونتريبيو لواحد لو سافوار دي كولونيال او لا كي بالعكس ان فيت كي بيربيتيوي واحد لو باراديغم كولونيال، واحد الطريقه ديال نظر الاشياء الاستعماريه مبازي اكثر ان فيت على لا طوندونس، على واحد المعرفه ديزون ابسولو بازي على هذاك اللي كيخلص اكثر زعما باش يكون عنده اكثر ديال الفيزيبيليتي. زعما بالضبط كندوي نوطامون في لي ريزو سوسيو اكسيتيرا. زعما مثلا فهمتي واش هاد لي نوفيل تكنولوجي ان فيت واش ال سيرف ان فيت كيلكون بالضبط، واش اصلا ال سيرف ان سيغتان كون ولا غير ان اوتي ان فيت نوتر على حسب كيفاش تستعمل. انا بالنسبه لي سي ان اوتي اللي هو ماشي نوتر، اللي ممكن تستعملوا ضد راسو ولا اهداف. يعني ديجا لو فات حنا جالسين مجموعين تندويو على هادشي في هذا اللوتي هذا ديجا سي تتبينين ماشي واخا ماشي نوتر، واخا طريقه باش نقاد. يعني اذا دخلتي باغ اكزومبل دير غير اون ريشيرش في ويكيبيديا تلقى الاغلبيه ديال لي زارتيكل بلونغلي، ولا هذوك اللي ديطاي بزاف تيكونوا بلونغلي ولكن بالعربيه، ولا تمازيغ بحال اللي ما كايناش كاع العربيه كاين داكشي قليل. ولا الا درتي دي ريشيرش في جوجل لي زالغوريثم تيطلعوا لك واحد لي زانفورماسيون اكثر من واحد اخرين. دونك ماشي سي با نوتر، ولكن ممكن لك تستعملوا باش تريزيستي واحد الافكار اللي نقدروا نسميوها استعماريه. ولكن جو بونس واخا هكذاك تيبزز عليك يدخل في واحد اللي صراحه ما تنعرفش انا بزاف في التكنولوجيا اخويا، ولكن تيبان ليا تعمل على كاميرا راه سيستم تكنولوجي نعتقد. وي تنهضر دابا اكثر على الانترنت، ولكن بصح في الكاميرات انا عندي واحد كاين واحد الانكدوت ديال واحد المخرجين، واحد جوج مخرجين مشاو لواحد الكوميونيتي ابوريجينالي وداروا تقريبا نفس التجربه اللي كنت درت انايا في ايميدر، غير هما حطوا الكاميرا جمعوا هذيك الكوميونيتي. هي اصلا هذيك الكوميونيتي هي اللي عيطت لهم يجيو باش يصوروا عليهم دوكيومونتير، وحطوا هذيك الكاميرا وحطوا لي زوبجيكتيف كاملين، جابوا لهم بزاف الانواع ديال لي زوبجيكتيف، وبداو تفسروا لهم هذا لوبجيكتيف اش كيدير، هذا لوبجيكتيف اش كيدير، هذا لوبجيكتيف اش كيدير، هذا اش كيدير، هذا اش كيدير. من وصلوا لهم لوبجيكتيف وايد انجل
قالوا لهم هذا هو اللي بغيناكم تصورونا به. قال لهم علاش؟ حيت الى صورتي وايد انجل ما يمكنلكش تشد الفرد وباس، ديما تشد الجماعه، وحنا ما تنامنوش بالفردانيه. دونك فهمتي، اختاروا هذاك لوتي ديال الوايد انجل حتى هو باش يعبر على واحد الحاجه اللي هي واحد الخصوصيه ديال هذاك المجتمع هذاك. دونك ممكن سي دي زوتي ممكن تستعملهم، ولكن ماشي نيسيسيرمون نوتر. شكون اللي قرر ان هو الكادر خصو يكون 16 نوفيام 35 ملم 25 كادر بار سكوند؟ ماشي حنا هادو هادشي ماشي حنا اللي اختاريناه، ولكن ممكن كنت عطاتنا الفرصه نختاروا دي فورم ديالنا، ممكن نختاروا دي فورم ديالنا، غير ما كاينش حنا للاسف دول الجنوب ما كاين لا فلوس لا خدمه لا والو، يعني ما كاينش اللي عنده الوقت راه كاين في الشوماج، ما عندوش الفلوس باش يدير شي حاجه، واللي خدام ما عندوش الوقت باش يفكر في هذيك الحاجه. دونك بقينا واحدين بحال هكذا. مي جو بونس كو زعما التكنولوجي ممكن كيف على حسب كيفاش استعملتيها، واخا الى عندها واحد البايس لواحد الجهه. كاين واحد تو فوردر زعما ريفليكسيون، كاين واحد التعريف اللي ديجا كنا دوينا عليه قبل، هو زعما ديكولونيزمون فيت باغ اكزومبل. المفهوم فيت ديال التكنولوجيا هي اننا نرجعون فيت شنو كتعني بالضبط التكنولوجي. كاين اللي كيرجع لك بيان افون، كيقول لك انا باغ اكزومبل لا تكنولوجيا راه ماشي غير هي التليفونات ولي زورديناتور وكاع داكشي اون فيت سيليكون بيزد مصوب بالسيليكون اكسيتيرا. مي ليترالمون التكنولوجي بدات ملي الانسان اول مره فكر على الاكستيريور ديال الفردانيه ديالو وجمع بزاف الناس في واحد كومن جول. دوكو مثلا كل فرد الا كان عنده سيت اوف سكيلز، مثلا شي حد ما عرفش واحد كيعرف يرسم، واحد كيعرف يصبغ، واحد كيعرف يبني، واحد كيعرف يدير نابورت كال حاجه. الا تجمعتي هذوك اديتي هذوك السكيلز كيولي ليترالمون الانسان اوغمونتي. زعما الانسان اوغمونتي يقدر يعني هاد اللعيبه، يعني انه راه كتاجوتي السكيلز ديالك مع السكيلز ديال ان اوتر انديفيدو باش كتعطيك واحد الحاجه اخرى. هذه في حد ذاتها كتقدر تعتبر زعما تكنولوجي، وماشي فورسيمون غير كيفاش حنا كيفاش كتفيكولا اون فيت المفهوم ديال التكنولوجي. اللي اول حاجه كتجينا في راسنا هما لي ديفايسز تكنولوجيك، بيسي، طابليت الى اخره. لا هذيك سي سور كو نقدر نقول لك الطريقه باش نتجنا اموسو حتى هي سيتي اون تكنولوجي. كيفاش تجمعنا كاملين وكيفاش سيرنا داكشي سيتي اون سوا اون تكنولوجي. بصح كاين هذيك انا مشيت معاك على اساس بقيت معاك في داكشي اللي هو هكذا اورديناتور. مشات لي من الدماغ كاع هذاك النقاش اللي كنا درنا ديك النهار على شنو ديما كاين حتى في البيئه باغ اكزومبل، حتى هذاك الشيء اللي دويت عليه قبيله اللي فيه تماويت باغ اكزومبل، سي نقدروا نسميوها تكنولوجي. تماويت اللي هو واحد النوع من الشعر ديال الاطلس اللي تنكومونيكيو به، اللي تنارشفوا فيه التاريخ، اللي تنارشفوا فيه لي زوتر تكنولوجي ديال كيفاش ديال باش تجيري واحد ليكو سيستيم محلي. دونك كيفاش وقتاش اكدال وقتاش باغ اكزومبل كاين حتى العرف ما هو شفهي، العرف اللي تيحدد الاستعمال ديال واحد اكدال ولا واحد الباتوراج، وقتاش ما عندكش الحق تستعملو وقتاش ما تستعملوش. هادو سي دي تكنولوجي بصح ما محدوداش بحال اللي قلتي في غير في طريفه الحديد والديمينغي. لا بروشين كيسيون اللي كنعتقد انك دويتي عليها، دوك نحاول نمونجيها مع السؤال الاخر، هو لا برودكسيون ديال اموسو اللي دويتي عليه ديجا. ان فيت داجون كولابوراسيون مع الناس. واش نقدروا نعتبروا ان الديكولونيزاسيون امبليك لا كوكرياسيون؟ كيفاش؟ هذا السؤال جو بونس ديجا طرقتي ليه، ولكن ما عرفتش باقي عندك عاود مزيان لا ديكولونيزاسيون.
واش لا décolonisation كتامبليكي لا كو-كرياسيون زعما سورتو في لو بروسيسوس دو كرياسيون مثلا انك ديكولونيزي شي حاجه كتعني سيستيماتيكمون كتامبليكي الاخرين في هذاك البروسيسوس ديال الكرياسيون زعما ماشي داكشي انديفيدوال سنترد وداكشي. انا تنقول لا، انا بالعكس هذيك غير انا اختاريت نخدم بهذاك الشكل حيت باش نكونطري واحد الشكل اللي هو سائد اللي فيه ديما الفرد هو اللي كاين تنركزوا الفرد. مي انا زعما ملي ترجع انا تنقول بلوتو في اون فاريتي، خصنا اون فاريتي ديال طريقه الانتاج، ماشي غير وحده. باش نعطيك واحد المثال، كاين نرجع لك للشفهي. في الشفهي في الشعر الشفهي كاين عندك امديازن اللي كانوا تيتحركوا من دوار لدوار بوحدهم، وتيديروا دي بيرفورمانس دو بويزي في كل دوار ابا. كانوا دي تروب اللي كانوا تيسافروا مع بعضياتهم. كاين عاوتاني امدياز اللي تيبقى بلاصتو، امدياز ديال هذيك القبيله ولا ديال هذيك الدوار. كاين عاوتاني امدياز اللي ماشي امديازن، يعني شعراء اللي تيكونوا ماشي بروفيسيونال، اللي تيكون خدام طول العام، تيوصل وقت البرد ما كاين ما يدار، تيبدا ينتج الشعر اللي تيقولوا في الصيف في الوقت ديال العراس. كاين المهم كاين فاريتي، ما كايناش حاجه وحده، وكل وقت عنده النوع ديال الانتاج ديالو ولا الشكل ديال الانتاج ديالو، وكل بلاصه عندها الشكل ديالها. ما كايناش شي حاجه اللي هي يونيفورم. شي حاجه اللي خدمت في ايميدر تقدر ما تخدمش في بلاصه اخرى. الا كان كاين دي موديل اللي محتاجين ليهم يكونوا انديفيدوال، ماشي ولا بدا زعما شي حاجه اللي انديفيدوال راه شي حاجه اللي خايبه. خصنا عاوتاني خصنا نلقاو واحد التوازن ما بين لا كوليكتيفيتي والانديفيدواليتي. دابا الانديفيدواليتي هي اللي شادك، هي اللي كبيره، ولا كوليكتيفيتي تتموت. مي انا بالنسبه لي حتى الا كانت الكوليكتيفيتي طالعه بزاف، يعني هي اللي سايده بزاف، راه تطمس الفرد. هذيك حتى هي شي حاجه اللي خايبه، حيت الفرد يقدر ينطلق منه شي حوايج اللي هما تري سبيسيو، اللي هما يونيك، يعني اللي بحال اللي هنا اون كوميونيتي كي يونيك لواحد البلاصه، خصنا نحترموها حتى الافراد اللي هما يونيك، كل واحد فينا يونيك. ما يمكنناش الانديفيديو شي حاجه اللي هي الى بقى بروش انديفيديو راه خايبه، وشي حاجه اللي هي كوليكتيف راه مزيانه. يقدر يكون في شي حالات العكس. دونك مثلا ما تنحددش انا لا ديكولونيزاسيون غير في البروسيسوس ديال كوليكتيف ديال الانتاج. Alright. Donc en fait, décolonisation في les arts ما كتامبليكيش ان سول موين en fait ولا طريقه واحده en fait باش تكريي ولا باش تبرودوسي شي حاجه. ما كاين بزاف الطرق en fait اللي زعما كتامبليكي لا كو كرياسيون. الا دوينا على طريقه واحده نلقاو راسنا تنديروا نفس الشيء اللي ديال فوالا. دونك فهمتي، خصنا بزاف ديال اللعيبات يطراو في نفس الوقت باش يلاه هذاك الاحتكاك بيناتهم تيخلق لنا لعيبات اخرين. مي الا كانت طريقه واحده راه قتلنا كلشي دافونس. Alright. Next question. واش الفولكلوريزاسيون ديال لي كولتور اوتوكتون ديال الثقافات en fait ديال الناس اللي ساكنين الاولون في هذيك في شي قلت كيف المكان بانها كتفيجيها كتحبسها en fait في المكان وفي الزمان، كتكونتريبيي لواحد الجهل شيئا ما en fait الواقع. سيتادير ملي كتمشي باغ اكزومبل مثلا هنا في كازا الباب مراكش، ولا كتمشي نيت في مراكش وكتمشي بزاف البلايص en fait اللي كيبيعوا سورتو en fait لي زوبجي القدام اكسيتيرا. واش هذيك لا فولكلوريزاسيون واش ما كتعززش en fait واحد لينيورونس فهمتي، سورتو بارابور انو ديال كنبقاو en fait غير في واحد لو سامبوليزم اللي بحال كنحطو en fait في داك الشيء راه انسيسترال اكسيتيرا وما كتخليش en fait لاكtualisation ديال هذاك لو سافوار. بالضبط.
جو بونس سي سا لا فولكلوريزاسيون هي شي حاجه تتفيجي شي حاجه اللي كانت في التاريخ واخا هي ما مفيجاش، يعني باقا حيه. كمثال بزاف مرات يتحاب لنا احيدوس شي حاجه اللي هي ولا باش نرجع عاوتاني للشعر الشفهي حيت البحث ديالي بزاف كاين في هادشي ديال الشعر الامازيغي القديم، تماوات، احيدوس اكسيتيرا اللي ماتت ومره نبينوها لي توريست وما تنفهموش شنو تيتقال وهي غاديه بحال هكاك تنقتلوها دافونس بحال واحد لا ميوزيفيكاسيون ديال بحال حطيناها في شي متحف. غير هو باقا حيه يعني. هاد العام اللي فات مع الكورونا كانوا تيخرجوا تيوصلوا ليا في الواتساب تسجيلات اوديو ديال الشيء ديال واحد المراه تتجمع العدس وتتغني على الكورونا وتدوا لنا الجوامع وتدوي على شنو طاري في الفيلاج بالشعر. يعني باقي حيه يعني هاد لا تراديسيون. باش نجيو حنايا ونقولوا نحطوها في واحد الكادر ونسميوه فولكلور، انا ما متفقش. دو بروندر دي سامبول فهمتي ديال لي تاتواج ونحطوهم غير هكذاك حتى هي ما متفقش، حيت ما تجي زوينه في الديكور وصافي. ما سي با اسي، ما كافيش تقول انه هو استيتيكمون سي بو باش دير شي حاجه. انا تنطلق من واحد الفكره، يعني خصني نفهم شي حاجه مزيان، شنو الرمزيه ديالها، منين جايه، علاش تستعملت، علاش ما بقاتش تستعمل قبل ما نستعملها. هذه انا بتجيني مهمه، ما يمكنليش نحط شي حاجه غير هكذاك. دونك للاسف تتشوف بزاف ما ديال الناس زعما سي اتس جود انتنشن، يعني كاين واحد لانتونسيون اللي هي زوينه تماك ديال بغينا نستعملوا شي حاجه اللي ديالنا ونحيدوا لي سامبول ديال الاخرين واللعبات، مي ماشي خصها بلوس دو ريفليكسيون. alright. اخر سؤال عندي من بعد الجواب ديالك نحاول ندوز لا بارول لصوفيا باش تقدر دير واحد ميني ريزومي اون فات ديال هادشي اللي قال، ومن بعد نشوفوا الاسئله ديال الناس الا كانوا شي اسئله. السؤال الاخر هو واش ممكن سؤال شويه اكثر فلسفي صراحه، واش ممكن ندويو فات على الديكولونيزاسيون ديال الكونسيبت ديال الجهل في حد ذاته؟ بمعنى واش نقدروا نقولوا انه تكون جاهل واش كتعني غير انك ما كتعرفش تكتب وتقرا، ولا تقدر تعني حتى لانكاباسيتي انك ما تقدرش تخدم مع الناس بلا ستركتور هيرارشيك، ولا كاع تقدر تكون جاهل بطريقه ديال انك ما كتعرفش تعيش مثلا كونكريتمون؟ ما عرفتش فهمتي. انا تنميل للجاهل هي هذه الثالثه اللي قلتي، ما تعرفش تعيش. حيت اون فوا انكور علاش انا سامانتيريس بوكو هاد الثقافه الشفهيه ديالنا، حيت سا مونطر بلاكس كو الناس اللي ما تعرفوش يقراو ويكتبوا راه ماشي جاهلين، راه عندهم فكر ديالهم اللي تيعبروا عليه غير بالكلام اللي تيخرج من الفم، ماشي اللي تكتب. دونك ما بقاتش واش قاري ولا ما قاريش. تجيني هاد الفكره ديال خصني واحد يكون قاري باش نتصنتو ليه، تجيني كاينه فيها واحد النخبويه، واحد سي اون جوستيفيكاسيون فات باش الواحد اللي قاري يقدر يطمس عليه ويسيطر عليه ويمارس السلطه عليه. مي انا تيجيني هذاك اللي ما قاريش عنده الحق في الكلام اوتون كو شي واحد اللي قاري في هارفارد ولا فيما بغا يقرا. دونك انا تجيني زعما شي واحد اللي جاهل هو شي واحد اللي سواء عارف هذاك اللي جاهل، باش نزيدو نلقاو اكزاكتومون شي واحد اللي عارف وتتصرف بواحد الشكل بحال اللي ما عارفش. تيجيني جاهل شي واحد اللي تيشوف شي حاجه اللي ما خصهاش تكون
وتيخليها يكون تيجيني جاهل. آم، زعما كيتجاهل، زعما كينيوغي هذيك الحاجه، زعما كيدير راسو كيدير. حيت جاهل في لا كونسيونس، مم. جاهل في الضمير، شي واحد اللي دونك كاينه هذيك وداخله في هذيك ما تيعرفش يعيش. حيت انا طرف من الحياه باش تكون عايش، شي واحد اللي عايش هو شي واحد اللي عنده ضمير تياخذ واحد البوزيسيون، ولا تيكون عنده الراي، تتصرف على اساس هذاك الراي ولا اللي عنده. شي واحد اللي جاهل هو شي واحد اللي ما تعرف يعيش وما عنده ضمير، هذا تيجيني جاهل. شكرا نادر. جو بونس درنا ساعه، سي ديجا با مال. صوفيا ما عرفتش واش باقا كاينه معنا باش تعطينا غير ان بوتي ريزومي على شنو تقال You are now وعلى شنو unmuted. دار. باقا كاينه. So this is a summary in English for people who don't understand Darija. The talk began with an introduction where Nadir talked about how we could apply critics on any form of arts, and how he does that from an environmental perspective. So he talks about how lately we see more movies that include actors from repressed categories, but he says that he is not satisfied of these things because he finds it superficial. So there is a superficial diversity. He also talked about how we can connect monoculture in agriculture with monoculture in cinema. And how it is in both cases only an illusion of diversity. He talks about how some movies are called universal, but they are not, because they don't represent our reality, and yet they are called universal because codes are never universal. So Nadir works on popular oral arts, where he can find that it is more diverse, even in a local area. So the first question that Youssef asked Nadir was, what exactly does a decolonization of images mean? Nadir responded there is many ways to decolonize images. The first way is decolonizing the aesthetics or the representation. He said that we should see ourselves in a more positive way and destruct the white supremacist gaze, because there are Orientalists and racist codes in cinema when we are creating images of people from the south or areas in the south. So to counter them, we must find our own codes. He also talks about the second way to decolonize images, that is the production. So Nadir tries to make a horizontal production where there is not a hierarchical structure. Finally, he talks about changing the philosophical figure of the author or the artist. Then Youssef asked the second question, which is how can you describe the dominant aesthetic? Nadir responded that he sees that dominant aesthetics are mostly represented in colors, and colors that mask reality, and that Nadir would rather talk about dominant stories than dominant aesthetics, because there is also a dominant way of portraying the hero as the center of the movie. And the third question was about how does this relate to oral and written knowledge. So Nadir responded with saying that we don't have much written archives because most people didn't know how to write. So to understand Morocco's history, we must go to the oral references, those who wrote
who wrote back at the time mostly had political and ideological positions. So we should look for the oral memories. And the fourth question was about the approach to the question of decolonization through how Nadir, through his work, approached the question of decolonization. So he talks about his last movie, Amusu, that was produced by the people of Imidar. He believed in collective production, and he found there that in Imidar there was a model that's called Agrau. And that model allowed him to know that it's possible to work without a production enterprise, and because Agrau is a direct democracy that existed long before colonialism, where anyone can contribute by the way they see themselves fit. So the writing was also collective, and he also said that local people who come to produce something must take their advice and work with them, because it is an efficient democratic approach. And then he was asked the fifth question, which is do the new technologies contribute to a certain decolonial knowledge, or rather they perpetuate the same colonial paradigm based on the trend, and a certain absolute knowledge based on who pays the most and has the most visibility. So Nadir talks about the new technologies, and he talks firstly about internet. He said that internet is biased, it's not neutral, but because, for example, most researchers are in English, we can find Arabic, but we can rarely find Tamazighs, for example. But internet can be used to resist the colonial thoughts. And then he was asked about the production of Amusu that was made in collaboration with inhabitants. And can we say that decolonization implies co-creation, and how does it work? For Nadir, he said no, that decolonization doesn't imply co-creation. He chose, it was a personal choice for him to work in co-creation, and that decolonization gives you a variety of modes of work and production to choose from, and that sometimes we need individual things. We should find balance between collectivity and individuality. The seventh question was about folklorization of indigenous cultures. And Nadir talked about how folklorization freezes things in a past time. However, those traditions are not necessarily dead. So aesthetics are not enough to do something or to relive a tradition. Those things should be understood and need more reflection. And the last question was about ignorance, the decolonization of the concept of ignorance as well. So Nadir talks about how ignorance is not knowing how to live. For example, oral culture shows that people who don't write are not ignorant. Ignorance is not about illiteracy. It's about knowing ignorance is about knowing and acting like not knowing, for example, or seeing something that should be changed and could be changed and ignoring it. So it is the absence of conscience. That's it. You are now muted. واو برافو فريمون ذكرتي كل شيء ما قلتي حتى شي حاجه زعما تحيه زعما برافو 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 كاين سؤال واحد فور ناو ديال يوسف عروي قال لك لا ديكولونيزاسيون كبروسيسوس واش الفيناليتي ديالها هي بنادم يكون اوتونوم كيخدم بداك الشيء اللي لوكال ديالو وغادي يوصل لحوايج اخرين مي لابد تبقى لمسه لوكال. تقدر تعاود تسول نعاود نطرح قال لك الديكولونيزاسيون كبروسيسوس لا فيناليتي ديالها هي بنادم يكون اوتونوم كيخدم بداك الشيء اللي لوكال ديالو وغادي يوصل لحوايج اخرين مي لابد تبقى لمسه ديال الكولونياليزم بلوتو ماشي ديال هذيك سي سور ديما تكون شي حاجه حيت اللي خايب ماشي هو يكون واحد
التبادل ديال الافكار وديال الثقافات ولا ديال غير تيكون هذاك التبادل ماشي يدارش اون ايغاليتي، يعني كاين واحد اللي سائد وواحد اللي حاكم وواحد اللي محكوم. ما هذيك لي شونس ما تكونش حره، تكون يعني تكون بحال اللي واحد تيقول لاخر شنو خصو يدير ولا كيفاش خصو يكون. دونك ماشي شي حاجه خايبه زعما نستافدوا من الثقافه الاوروبيه ولا الثقافه ديال شمال امريكا. اللي خايب هو نقدسوها ونعتبروها احسن ما كاين ونساو داكشي كامل اللي حدانا. والعكس ديال هما ما يعتبروناش ما يعتبروش الافكار ديالنا، ولكن حنايا نعتبروا غير الافكار ديالهم. دونك ديما تكون هذيك اللمسه ديال شي حاجه اللي جايه من بلايص اخرى. وحاجه اخرى في لا ديكولونيزاسيون سي ميم منين تتحرر راسك من هذوك لي شين في هذه الحاله كولتوريل ديال دول الشمال، تتفتح الباب انه تبني علاقات جديده وتستافد من الناس من دول جنوب واحده اخرى، من افريقيا الغربيه، من امريكا اللاتينيه، من جنوب اسيا. تتفتح الباب انه واحد انواع ديال المعرفه اللي هما جداد. دونك تتخلي انه ما تعتمدش غير على ان ايشونج كولتوريل ولا ماشي ان ايشونج، اون امبورطاسيون كولتوريل جايه من طرف واحد. شكرا. كاين واحد السؤال اخر من الاصدقاء اللي معنا في اونفير، سؤال بالونجلي، جو بونس ما يكونش عندك مشكل تقدر تجاوب بالانجليزيه. ما عرفتش واش لا كيسيون كملات ولا ما كملاتش. بانت لي ما كملاتش. معليش. كاين واحد الطرف الثاني ديال السؤال ديال يوسف على واش خصها تكون لوكال ياك. انا بالنسبه لي حيت كاين عاوتاني كاين بنفس الشكل اللي تنقولوا خصنا نحيدوا هذيك العلاقه ديال حنايا مع الشمال وصافي، خصنا نحيدوا حتى من وسط من حنايا، فهمتي؟ هذاك لو سونتر هذاك ديال بحال كازا الرباط اللي كلشي لي ديسيزيون تتخذوا فيه ما تيخليوش، وديما الفكر ولا الثقافه تنتشر من تماك من ناحيه سواء التلفازه سواء الافلام، تنتشروا الهوامش ديال البلاد. كاينين دي زيكزامبل ديال لا ريزيستانس ضد هادشي بحال دابا الافلام ديال السوس والافلام اللي تداروا محليا في يوتيوب وداكشي. كاين لا ريزيستانس ضدها، ولكن تتبقى واحد العلاقه اللي هي افقيه، يعني كذا رباط تنتشر لكل شيء. دونك هذيك نكونوا تكون واحد لا سوفرينتي كولتوريل الا بغيتي على لوكال، اللي الناس تبنيو واحد الثقافه اللي تبنيو على الثقافه اللي كاينه. هادشي ماشي شي حاجه تنقول اوتوبيك اللي خصو يكون ما عرفتش من دابا 5000 عام ولا ما نعرف. هادشي ديجا كاين حاضر كان في التاريخ. يعني علاش كاين فرق كبير ما بين الشيء اللي تلقاو في ايت بوغماز غير من الجهه الاخرى ديال الجبل في ايميدر عندنا نوع واحد اخر ديال الشعر تختلف، حيت كاين واحد البناء محلي واخا هما كاين ماشي مفصولين الجبل، راه كاين ترحالات بيناتهم، كاين لي كومونيكاسيون، كاين لي زيشونج، تلقى اللمحه ديال هذا هنا واللمحه ديال هذا هنا، ولكن كل واحد تبني عاوتاني شي حاجه اللي متعلقه مع هذيك البيئه ومع هذاك المجتمع اللي هو فيه. داكشي علاش ما يمكن خصنا نقلبوا على واحد اللامركزيه الثقافيه. اورايت. كاين حتى واحد اللعيبه اخرى فات زعما كنقدر ندوي عليها، هو اللي قدرت نسميهم فات لي نيفو ديال الكولونيزاسيون شيئا ما، زعما ابار فات الكولونيزاسيون فات ديال فورس كولونيزاتريس فرنسا اسبانيا بو امبورط، كاين حتى لا كولونيزاسيون ديال لو سونتر بارابور ا سكون ابل البيريفيري، هو اللعيبه اللي تقريبا ذكرتها ديال باغ اكزومبل كازا ولا الرباط ولا مراكش اكسيتيرا. والطريقه باش كنعاودوا فيت اون ريبرودوي نفس البلان فيت ديال المستعمرين اللي جاوا لهاد المدن الكبار
وداروا فيهم دي تيست. كازا داروا فيها دي تيست اركيتكتور الى اخره. دوكو حنا كنديروا تقريبا نفس البلان. مثلا حتى الناس لي زارتيست ولا لي زارتيزون ولا الناس تو كور ان فيت اللي ساكنين في وسط المدينه كيعتبروا راسهم شيئا ما سوبيريور على بنادم اللي ساكن في العروبيه ولا في لا كومباني ولا كاع معيوره. زعما كتسناو فيها شي حد عروبي راه بحال معيوره ولا فهمتي ماك جاي من الجبل الى اخره الى اخره. دونك نعتقد ان هاد لاتيتود كولونيال ما كتكونسيرنيش فورسيمون غير حكا وايت بيبل، الناس البويض اللي جايين كذا من واحد الفورس اترونجير، ما كتكونسيرنينا حتى حنا. زعما حتى حنا مع حنا اون طونك بيرسون زادينا في واحد الكونتكست اوربان في وسط مدينه كبيره ولا مدينه توكور، مع علاقتنا اون فيت مع بنادم اون فيت ساكن في بلاصه اخرى، ساكن في كونتكست اخر وفي بيئه اخرى. هذا لو رابور كنعتقد يسو ريبرودوي حتى في هذا البلان. زعما ماشي غير داكشي، ماشي غير الناس اللي برا مع الناس اللي داخل، مي حتى الناس ديال سكون ابل لو سونتر مع الناس ديال البيريفيري ولا مع دي كونتكست بيريفيريك. هذا هو البلان. كنعتقد غنساليو هنا. ما كنسمعكش، حكستي الميكرو. بالضبط. ونيت كانت حدايا واحد الرسمه كنت رسمتها نيت اللي تتمثل هادشي اللي يلاه دوينا عليه ديال دابا الموديل اللي عندنا دابا هو هذا. فين هو هذا؟ دونك عندك الثقافه تمشي للمركز، ما تيبانش انا بلاتي. الثقافه تتخرج من المركز لبلايص اخرين، ومن هذوك نقولوا هذه باريس وهذه كازا، ومن كازا تتخرج عاوتاني لتينغير ولا القلميم ولا الحسيمه، ومن الحسيمه تخرج عاوتاني لي فيلاج اللي حداها. كاينه واحد بحال اللي كاين واحد داكشي تيكون تيخرج من واحد لو سونتر وبنفس الشكل تيمشي لواحد لو سونتر. ديك الساعه نقدروا ندويو على واحد ليكستراكسيون. يعني الا كانت تيبانش مزيان فوالا. يعني كاينه حتى واحد ليكستراكسيون، يعني كاينه واحد لا كونسوم تتخرج من السونتر تتكونسوما وتتخرج من لا بيريفيري لو سونتر باش تناخذوا شي حاجه منها، تنسفوا هذاك الشيء اللي خصنا منها، بحال المناجم ولا بحال لي ماتيريال بروت اللي تمشيو تناخذهم من واحد البلاصه وتنحطوهم في شي مركز في كازا، من الميناء تمشي لوروب اكسيتيرا. بنفس الشكل كاين واحد البروسيسوس اللي ماشي لا ديكونزاسيون ولكن ليكستراكسيون كولتوريل اللي نقدروا ندويو عليه. هذاك ابار عاوتاني ديال تنستغلوا قصص ولا بحال دابا هوليوود تقاداو لهم الافكار، ولاو دابا اش كيديروا تيمشيو للقصص ديال دول الجنوب وتيوليو تيصيبوهم لينا ولكن بالمنظور ديالهم. يعني حتى القصص ديالنا شفروهم لينا. هنا ما بقيناش ندويو على لا ديكولونيزاسيون، هنايا تندويو على حاجه اخرى اللي هي ليكستراكسيون. دونك حتى هذا واحد المصطلح اللي زعما نقدروا ندويو عليه. Last question with Furugh. I don't know if I'm spelling it well, but yeah, you can go ahead. Hello, thank you for the presentation. Sorry, I'm asking it in English. So basically, I have a question regarding oral memories and cultures who are still having these memories, in a way protecting them, but in a way we can say that so basically my question is, when those oral memories are exposed to other like to media which is functioning on the basis of colonial structures, how to protect those memories so that it is not taken by that move. I hope it is not a repeated question. And the second question would be where to see the movies. There's actually a good example. I don't remember exactly where. I know it's in Mexico, but it was a community. This is not about the oral art, but it's a good example for how it could possibly function. A community that does makes textile designs, specific textile designs,
And they were afraid because a lot of other indigenous community in North Central America had their patterns stolen by big fashion companies. So this community, what they did was that they collectively patented their design. So because the problem, and I was just talking about cultural extraction. So you have an indigenous culture or something that's an art that's created by communities or by working people, which is appropriated by big corporations and privatized and patented, and those people don't win anything from that. And these are artistic products that were developed by an aggregation or accumulation of millions of people over centuries that are suddenly taken and sold in a very vulgar way in a shop in a downtown somewhere. So there's something very exploitative about this kind of process. So when you have so this example of this community basically went kind of, is a good way, I think it's a good model for how it could function even for oral art that is collective, sort of not, I don't want to name it a patent, but like a sort of like a commons, but a local commons, so that this other corporations can't just, I mean, not other corporations can't just come and take that and then the community benefits nothing. The community would have a say in how their art is being used, and would also have an income based on that art. So that's not just them working in sweatshops producing little textiles, or them saying oral poems, and sometimes being invited to play on a sidewalk for a minister who's passing by. But that they would patent that so that if the minister wants them to come, the minister would have to pay quite a lot of money, something like that. So that there's no collective royalties, but something that would function in a similar way. I'm just imagining how the solution to this question. Okay, I think we came up to the end of this talk conversation. شكرا نادر على التدخل ديالك السريع والبطيء وداك الشيء ان بتوين. ما عرفت صراحه نسميه التدخل سريع ولا سريع، مي شكرا بزاف على الافكار ديالك وعلى على لا ريشيسون ديال لا ريفليكسيون. و فوالا نتلاقاو غدا. كاين ان اوتر توك مع سلوى لوس بولبينا، اون فيلوزوف، باش نتكلموا اكثر على كيفاش نقدروا نديكولونيزيو لي باراديغم، الطرق باش كنشوفوا العالم